هاي وقفة مال الكلاب، كلاب الأليفة مال البيت. هذا بيش؟ هذا بيش؟ هذا 200,000. هذا بيش هذا؟ شباب هذا ذيب عراقي. بيش سعره؟ 400. شباب هذا ذيب عراقي سعره 400,000 عراقي. أليف هذا ولا عراقي؟ لا أليف. هذا ذيب أليف سعره 400,000 عراقي. هاي بيت ذني؟ زوج؟ 125. كم سعر عندنا؟ 60. من السعر 60. تعال تعال. هاي بيش هاي الزوج؟ هذا بيش زوج 40 حتى البيض بقازة لا تزيد ولا تقع. الطير هذا فعل المصبغ ابو جسته وانت على هاي الزوج ب 40 طيور الحب. هاي بيش هاي المينا؟ 20. وحشية لو أليفة؟ والله ما ادري الولد راح. وحشية وحشية هذا حمية. وحشية هاي المينا ب 20. هذا انجليزي؟ ولا هذا جرمو. هذا جيرمو. عندنا البلاوز العاديات الزوج ب 10. طيور الحب العادية الزوج ب 10. شنو يجي كم؟ هذا ايش هاي الجاوة؟ جاوة زوج 35. هذا ليش الطاووس؟ هذا ليش هذا؟ ليش الطاووس؟ الطاووس هذا سعره 750,000. هذا بيش؟ بيش هذا. ليش هذا اكبر؟ الطاووس سعره 750. ها بيش الزود؟ جبنا كرتون انا محسن، جبنا كرتون محسن. جبنا كرتون. بيش الزوج هذا يا ولد؟ زوج بخمسة هذا بط. 3 ب10. دجاج مال مصلحة هذا الدجاج البياض الأحمر. حتى متاخر. بيش الزوج على الطاووس؟ بين مليون كلهم فحل واثنين نثاوي. مليون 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 مليون. أنا سعرهم مليون 3، هذا الفحل ويا 2 نثاوي. هذا سعره 7 وراق. شو رايدين؟ هاكو تعال تعال حبيبي شاطر بابا. يلا يلا كوكي، يلا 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 كوكي، يلا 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 كوكي، يلا يلا حبيبي. ايوه متكفل. يلا هلا هلا يلا تعال. تعطيني بوسه، تعال بوسه، تعال بوسه. يلا ضلع يلا. 40 الزوج، زوج 40. من هذا وحش الزوج 40 سعره. والله صغار. هاي صخور. الماعز. هذا اللي بيش رايدين يا ولد؟ بيش رايد؟ 150 درهم. الطليان كل من سعره من 150 125 وفوق، كل من سعره حسب الحجم. صغير بيش. هذا بيش هذا؟ هذا 700. هذا سعره 700,000 عراقي. هذا سعره 600,000. الكناريات هذا طبعا كله اليف. الو. يلا.